نعمل اشي خطير. هاي للندل غيث، هاي انتقام، راح نحط تلوين. مرحبا يا جماعة، أنا وأنا اجينا intro. okay رغدة، شو جاي نسوي اليوم؟ اليوم فكرة ما حدا عملها من قبل ولا أخذتها من حدا وما شفتها من عند ولا أي حدا، تمام؟ شو هي؟ رح تكون لعبة الاسم نبات حيوان جماد. اوه، في بالون فوق راسنا، فيه مي، فيه أشياء ثانية. استني استني استني، متأكدة ما حدا عملها من قبل؟ لا، شو مالك؟ أنا أسوق فيديوهات يوتيوب. يا على فكرة إيه طبعا لا. فهلا رح نلعب هذا ال game ال trend اللي طلع، غير طبعا عمله كمان، ورح نشوف مين رح يتعبى. انا صراحة فاشل بهاللعبه، فجايبين بولين كثير. لا سمعت انا غير هيك. كذب. شكله في تحدي قوي. عارف على الضيوف. هون عندنا احمد الشايب، YouTuber جديد عندنا. ايوه ايوه بستناه، ماشي حاله. المهم هون عندنا صاحب احمد. المهم بمزح يا جماعة. هون عندنا فخري الفخر، صاحب احمد. يلا كمان. كانه عصبي هو. لا بالعكس، حرام كثير حنون. حنون. okay okay يلا. ما بدك ساعة يعملوا subscribe؟ شو يعملوا؟ انا بحكي بالاخر، انت بتحكي بالاول. بحكي بالاول وبالاخر. اعملوا subscribe، اعملوا subscribe يا جماعة. وصلوا هالفيديو 100,000 like. ال game رح تكون كل واحد رح يحط بالون فوق راسه، في بقلبه مي وفي غير بوالين، في هون هدايا، فكل واحد وحظه. وبنسال سؤال، اسم او بلد او جماد، واحمد بيعطي الحرف يلي بدنا نبلش فيه، وعلى اساسه معهم 5 ثواني، جاوبوا صح okay، جاوبوا غلط لا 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 كيف وصل البالون؟ اعتقد انكم فهمتوا الموضوع. فوق البوالين فوقكم. احمد بدون خدر، بدون خدر. اسمع، بدون خدر. انا لا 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 بلا غدر، ببطل اثق فيك. لا لا بلا غدر. يلا. غدر ما بحبه. يلا خلينا نبلش. اقسم بالله انه عارف، وحياة الله انه عارف. هذا البني ادم مجنني بدبي، فانا اجى اليوم لرجع حقي. اول شيء بلد، خلوها سابع اول شيء. غا. غين. واحد. غانا. شو؟ غانا. غانا، okay. غيدا غيدا. شو؟ غيدا غنى غنى. لا يا ماما، غينيا غينيا. okay غين. ايه ده اندونيسيا. افكع افكع افكع. من اولتها طيب. بقول افكع افكع. يلا بلش من عند احمد. جمال. ضاء. واحد. ضاء. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. يلا يلا. ما حدا. طاولة طاولة طاولة. ترابيزة. ترابيزة. ترابيزة، ترابيزة صغيرة. يلا لأنه أنت خسرت. هلا أسماء، وأول حرف من عند أحمد. يا. يامن. يزن. ياسين. ينال. جماعة المنظر وراني بضحك، بس جمهور بضحك. حيوانات، حرف من عند أحمد. حنبلش من عند فخري. يا ماما. شين. حيوان حرف الشين. واحد. ها؟ شمندر. شادي. شنشلة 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 شنشلة. شو هي؟ انت شو؟ استنوا استنوا استنوا، شنشلة شو هاي؟ صح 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 صح. احمد احمد ما في هيك بس هيك اسمه. اسمع افكار. شنشلة يا جماعة في بس شنشلة. حيوان بحرف التاء، تستس. طبعا بالظبط بالظبط. اقنعني. نبات، شو الحرف؟ خاء. خاء. واحد. خوخ. واحد، اثنين. ما في خبز. خرمة. ايش؟ يا صح والله خرمة. برافو. انا اصبر اصبر اصبر، طلع براسها ليش اجى علي؟ بس عادي. خيار، خديهم هدول تعود خيار نبات برضه يعني. يلا احمد، نبات وحرف صعب. نبات حرف الحاء. واحد، اثنين. واحد، اثنين، ثلاثة. حمص. حمص صح، حمص. انا كنت حاحكيها، انا كنت حاحكيها. واحد. حمص حب. حمص. ليش شو معها؟ بس مي. حطه فوق راسك. ليش حط؟ ما بدنا اياها. طيب ليه بدك اياها؟ خلص ما بدنا اياها. طيب اسمع، في كثير زي تعال close، تعال close، يلا بسم الله. واحد. هي اخر واحدة. غيث. يلا اخر وحدة. نبات بحرف السين. احمد. سبع سبع. انا بنسحب من اللعبة. okay يا شباب، في بيضة ولا في بيضة؟ يا طلع حواجبه. يلا ايش في؟ بيضة؟ كله بيض. جد؟ هو هذا كان بيض؟ لا لا ما في. اقسم بالله ما في بيض. هاي بيبسي. لا والله. لا لا لا. انا ما صاحبك انا. والله ما جبت. انا مو صاحبك. يلا. والله يا حيوان، هاي سودا. ما حرف السين. سين؟ إيه، سماق. صح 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 صح. ولا هديك السماق. okay غيث، اعطينا حرف لغيث احمد. بعد حرف الشين. شين؟ ارفعه. استنى استنى استنى، مش هيك بصير. ايه ارفعه. استنى. ارفعه. واحد. شاورما. لك تعال تعال تعال. بس خلص. تعال. يخرب بيته على البلوى. الحمد لله اللي بيض. بعد سنة ونص اخذت حقي. هذا بحب. ما بحب، ما تحكي لي شو هو، انا لسه هلا مبسوط انه مش عارف شو هو، ما بدي اعرف. هاي لا والله شامي. هاي صبغة زرقاء مع الشخاخ تبع ممتاز ممتاز ممتاز. يلا نكمل ال game. بكره حنصور في نفس. طلع شو عملت بالحيط، طلع شو عملت بالحيط. ولك انا شو عملت فيني؟ نبات بحرف الغين. ارفعه. ايش؟ ارفعه. ارفعه. طيب اسم ايش؟ بحرف الشاء. ركز. ايش؟ هذا لا هذا احكي لك شو الصلصه السحريه اللي بالبالون تبعتك. هذا شوكولاتة والشوكولاته للحلوين عشان هيك. by the way معلش احكي بس تبريري انه انا كنت بنت بس جاية اجيب لكم مي وطحينه، اجى الاخ زياد. انا عارف انا عارف. قال لي رغده نعمل اشي خطير. هاي للندى الغيث. هاي انتقام، راح نحط تلوين ملونة. فخري ساعدنا يا فخري، فخري تعال ساعدنا. الله يهديك. هذا للاكل. للأكل. بيقدر يشربها يعني. يعني ليش بده يشربها؟ اسمع جيب soya sauce. هلا هلا soya sauce وبيضة. كي ايديك. هذا حبر ولا ملونات للاكل؟ لا هذا ملون للاكل. انت انكشفت. هلا هذا لونه غامق، هذا لغيث. okay. هلا مهاوش بما انه بيلعب جيم وبيحب البروتينات، اعطينا بيضة الله يخليك. وشكرا زياد. شباب تنسوش تعملوا unlike unshare unsubscribe. كثير كثير انبسطت بهذا الفيديو، لا تنسوا تعملوا لنا like subscribe share، وشكرا شباب انا كثير وتوسعوا هذا الفيديو ل 100,000 dislike، ورجونا همتكم جيش رغده. انا صراحة تسليت بالفيديو، انا بحضر ال live قاعد كثير. طيب يا جماعة انا اسفه على الازعاج والناس المزعج اللي ورانا، بحبكم كثير، ديروا بالكم على حالكم، يلا كلنا نعمل bye هيك، bye. بس ناخذ ال thumbnail وهو ال thumbnail. يلا شو عم تصور؟ شو عم تصور؟ كله عم يصور. خليكم خليكم. okay مبدئيا مهاوش. لا انا حاولت احذرك بس ما لحقت. انا اسف بس غيث اللي قال لي روح جيب بيضة وفقسها. اقسم بالله لا تحلف. اقسم بالله من الجميع. انا اسف انا ما كنت بعرف هاي الخطة. انا ندمت يا عن جد إني انك دخلت بيض. يوتيوب. عن جد لانك بيض على قناتك كمان. يلا حلو انه والله الحمد لله مبسوط. ساعدوني انا شو اعمل؟ انا شو اعمل؟ خلص يا جماعة خلص، bye cut. Fall through with the light sticks. We open up when the light. ولك في شيء هيك غريب زي اللزج. حط لي شامبو شو هو؟ يكون ماسك بيضة. يلا عم ادهن. وين هي؟ وبينزل اشياء غريبة. خلاص حبها مقالتين صار. في ورا ورا. ايه شو؟ لا لا انت تنزلش لبرا بالميزة. ان شاء الله. طالعه. زلمة شو يخلص شو عاطل؟ يا حمدان. حرام يا جماعة حرام، خلص عن جد عجبني. شو يخلص؟ مين بالحمام؟ والله مش قادر اشوف. So fall through with the light sticks. We open up when the light flicks. On sight, yellow cash rolls everything around me. Hunting for the bounty. Where that nigga drip on fountain. Granite tree.